عليهم ب 500 degrés، وزيد l'électricité ما كاش كاع، وزيد الماء ينقطع، وزيد التهميش. اذا جات الشتاء، العجاج، الغبار، الدنيا راهي تسوفري. لا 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 لا، لا، لا مرافق تاع الشباب ولا مراكز صحية ولا والو، قاحله الناس. سي محمد، هذو بشر، هذو عباد، هذو بني ادم. اذا سكت، قال لك الناس زمان، قال لك اللي يحشم منك خاف منه. انا واحد كي يحشم مني ويقادرني ويحشم مني ويسكت، اذا نخاف منه، ماشي نزيد نعفس عليه. الناس يا حليل. وهذا العصابة ما يسمع بهم نهائيا. الناس راهي تطبخ. وانا كي حطيت لكم statut في الفيسبوك، اللي شاف ال statut من درت لكم la cocotte، كاين الناس اللي قاعد تضحك. حطيتها راه عندي واحد 15 jours بالك ولا 10 jours، شفتوه في فيسبوك عندي. حطيت لكم كيما نقولوا بالعامية كوكوطه وفوق النار وقاعدة تخدم. لما عرفوا باللي الناس راهي تعاني. وانا فوت رسالة مشفرة، كاين منهم اللي كان يضحك وانا عارف شنو نهضر. العصابة ما زالت تشوف في خاوتنا في الجنوب وكانهم من كوكب اخر. حتى في النشرة الجوية كي يتكلموا عليهم يقول لهم باقي انحاء الوطن وباقي انحاء الوطن. ولاية ورقله الى واتسوف الى عين صالح الى كل الولايات الجنوبية اللي عاشت القهر سنين وسنين وعقود. الشباب اللي عاشوا البطالة سنين وسنين ومهمشين ومحقورين، ويضربوا بهم المثل غير في ال vote. العصابة نفسها اللي تروج لهم باللي اصحاب ال vote واصحاب كذا. الناس قهرتوها، جوعتوها، عطشتوها، زلطتوها في جيوبها. ما عندهمش. كاين شباب اللي في عمرها 40 سنة ما عندهش حتى باش يشري باكية دخان، او ما عندهش باش يشري قابسه حليب لولاده اذا كان عندها الرضع الصغار، او باش يشري les couches للدراري الصغار ولاده. الناس راهي تستغيث والعصابه ضربتهم بحيط. احذروا غضب الجنوب، احذروا ثم احذروا غضب الجنوب، لان الجنوب ما عندهش متنفس. الجنوب ما فيش متنفس، ما كاش سفارة تاع la cocotte فيه، وما عندهاش وين يبدل ساعة بساعة كما نقولوا. الناس راهي في حبس طيلة سنوات، يعني راهم في المؤبد، برا راهم بمؤبد، برا راهم حاكمين عليه بالاعدام. الناس راهي تعاني في اليزي، في تمراست، في اضرار، في بشار، في تندوف، في عين صالح، في عين قزام، في برج باجي مختار، في الورقله، في غردايه، في الغواط، في البيض، في المشريه، حتى في المدينة تاع تبون. الناس راهي تعاني في عين صفراء، في مقرار، في بني وني. Les machines non protégées comme celle-ci sont parfaites pour les attaques de fichiers.